اهلا بيكم. في البدايه انا حابب اقول لكم انه قراءه التارو هي قدره تحليليه كده اشبه بعلم الفراسه يعني. فاذا طلع كلامي صح واصبت فهو بتوفيق من ربنا سبحانه وتعالى، مش بسبب قدرات شخصيه خارقه ولا قدرتي على معرفه الغيب ولا نورانيه او اي حاجه من الكلام ده. اوكي، ثانك يو سو ماتش. برج الدلو. الو. في القراءة دي هنركز على الشخص اللي بتفكروا فيه، شوف هو احساسه ناحيتكوا ايه وشايفكوا ازاي، ايه نوايا الفترة اللي جاية بخصوص المواقف اللي بينكوا. هي هتكون قراءة عامة، مش شرط انها تنطبق على الناس كلها، بس اذا حابين قراءة خاصة الايميل بتاعي في الديسكريبشن بوكس. الطاقة بتاعت القراءة دي بالنسبة للناس ممكن تكون already حصلت، بالنسبة لناس تانية ممكن تكون بتحصل او لسه هتحصل. خلينا نشوف التارا هيقول لنا ايه بخصوص الموقف اللي بينكوا وبين الشريك. Please tell me what's coming forward towards Aquarius regarding the situation with the person on their minds. Tell me about this person's thoughts, feelings, actions, also intentions towards Aquarius in regards to whatever is going on between them during this period of time and onward, please. Answer the questions I'm going to ask and grant me the guidance and the wisdom to clarify the answers. Give me the cards I need to see. Last shuffle. Please tell me about the energy of the person on Aquarius minds. Tell me about this person's back scenes, thoughts, feelings, actions, and intentions towards Aquarius in regards to whatever is happening between them during this period of time and onward. اللي انا عايزه هو اللي هيتعمل، واي حاجة تانية لا، انا مش فارقة معايا لا العلاقة ولا المبادرة، ولا عندي استعداد ان انا حتى اتمسك باي حاجة غير قناعاتي الشخصية. اللي انا عايزه هيتعمل باي طريقة. انا مش مستني العلاقة دي ولا مستني منها حاجة ولا فارقة معايا اساسا. ده الطريقة اللي الشخص ده بيفكر فيها، او الطاقة بتاعته فيها احساس بالتعالي، فيها احساس بأنانية، فيها احساس بانه مش فارق معاه قوي العلاقة تستمر او ما تستمرش. المهم ان هو يكون مبسوط على المستوى الشخصي ويوصل لراحته الشخصية تحت اي ظرف من الظروف، حتى لو على حساب ناس تانية. في احساس بالأنانية شوية، في احساس بالأنانية المطلقة كتير مش شوية. وفي نفس الوقت في احساس مش انانية مطلقة او مواقف شجاعة، لا انا شايف ان المواقف دي مبنية على عنجهية فارغة، خليني اقول كده، عنجهية فارغة. يعني ده حد زي ما يكون آه، بيتعالى على الفاضي. يعني ما عندوش حق ان هو يفكر بالطريقة دي او يتصرف بالطريقة دي. انما اللي اقدر اقوله ان هو جايز يكون مش حابب ياخد ريسك او مغامرات فيما يتعلق بكبريائه الشخصي. دي الحاجة الوحيدة اللي اقدر اقولها، ان هو مش عايز يغامر بيها. خليني ماشي مع القناعة دي انه مش عايز يقدم تنازلات. ده حد مش عايز يقدم تنازلات، حتى لو هو عارف ان التنازلات دي ممكن تخلي الاجواء بينكم افضل والعلاقة تتحسن، بس هو لا، ما بيسعاش لده. in short يعني. وما بيبادرش، ما عندوش استعداد ان هو يبادر عشان يغير الموقف. خلينا نشوف احساسه تجاهكم ايه. Tell me about this person's feelings towards Aquarius. Last shuffle.
اوف 3 major arcanas ورا بعض كمان. الشخص ده حاسس ان العلاقة بينكوا عشان ما تنتهيش في قرارات لازم تتاخد، آه توجب وجود التزام في العلاقة ما بينكم وما بينه. اوكي. انما لسبب ما انا عندي احساس ان هو مش عايز يلتزم، او بمعنى اخر جايز يكون عدم الالتزام ده من الطرفين. يعني جايز يكون الشخص ده اللي انا حاسه هو مبدئيا مش عايز ينهي علاقة اوكي معاكوا، which means انه الموقف اللي هو واخده ده في الاوفرول انرجي ده موقف ممكن يكون استثنائي، مش قناعاته العامة. يعني لا، ده ممكن يكون موقف استثنائي، ممكن يكون رد فعل، ممكن يكون بس غالبا هو موقف استثنائي. الاوفرول بيقول ان هو مش عايز ينهي علاقة، بس في نفس الوقت في احساس انه من وجهة نظره شايف ان الوضع بينكم مش هيتصلح الا لما يكون في التزام من الطرفين وقرارات حقيقية تتاخد، توجد التزام من الناحيتين. فبالتالي يمكن على اساس الاحساس ده تتغير الاحداث، او بمعنى اخر الشخص ده بيفكر بمفهوم انه اذا كان في التزام موجود تجاه بعض مننا احنا الاتنين في الحالة دي اوكي انا ممكن اقدم شوية تنازلات. انما طول ما انا حاسس ان مفيش التزام، طب انا هقدم تنازلات على اساس ايه؟ يعني فاهمين قصدي؟ ف امم عنده وجهة نظر انه اوكي انا ما عنديش مانع ان انا اكون معاكم، بس في نفس الوقت لازم يكون في شيء من الالتزام موجود. آم، طب هو شايفكوا ازاي؟ How is this person viewing Aquarius during this period of time and onward please؟ هل هو شايف ان انتوا خلاص مش في دماغكم العلاقة دي ومش ملتزمين معاه؟ last shuffle. يمكن انتوا قلبينه مثلا، مسقعينه، ولا هو نفسه على المستوى الشخصي مش عايز يلتزم، عايز العلاقة تكون ما بينكوا اوبن، علاقة فري مفيش فيها التزامات. اوكي. ممكن برضه. اوكي، هو الشخص ده شايف ان انتوا متوقعين منه ان هو يتغير، او ان هو يغير من نفسه، او يغير الطريقة اللي هو بيتعامل بيها معاكوا، ان هو يبادر اكتر، ان هو يعبر لكم عن مشاعركوا، عن مشاعره اكتر. يمكن منتظرين منه ان هو يكون متواجد اكتر. اوكي. انما بقى هو في الحالة دي اللي في احساس ان هو مش عايز يتغير. يعني هو عاجبه الوضع ده على ما هو عليه، عاجبه العلاقة بينكم بالشكل اللي عليه في الوقت الحالي، او مش حابب ان هو يتغير. اذا ما كانش الوضع ده مريح بالنسبة له فهو على المستوى الشخصي انا مش حاسس ان هو عايز يتغير. اوكي، انا شايفه بالعكس، انا شايف ان معظم القرارات اللي هو بياخدها آه او المفروض ان هو ياخدها ما بياخدهاش. يعني الشخص ده اذا كان في قرارات المفروض تتاخد عشان هو يغير الاحداث ما بينكم، انا مش شايف ان هو بياخد القرارات دي. اوكي، بغض النظر عن ان هو عايز العلاقه بينكم تستمر، بس جايز يكون شايف ان التغيير مش مفروض ان هو يجي من ناحيته، المفروض ان هو كمان يجي من ناحيتكم. جايز الشخص ده عنده احساس ان انتوا بتطلبوا منه ان هو يغير كل حاجه، وفي نفس الوقت جايز هو يكون شايف ان انتوا نفسكم على المستوى الشخصي ما بتحدثوش التغيير المطلوب منكم. فعنده احساس يمكن انه what goes around comes around، او داين تو دين. يعني لو انتوا عايزين ده يبقى لازم تبتدوا انتوا كمان تعملوه، ما تطلبوش مني حاجة انتوا نفسكم مش قادرين تقدموها. جايز لان دي الطريقة اللي هو شايفكم بيها، هو شايف ان انتوا متوقعين منه ان هو يعمل كل حاجة. فجايز ده يكون بالنسبة له في احساس بالضغط شوية، جايز يكون
يحطه تحت ضغط، يحس ان هو لازم يقدم كل التنازلات. طب انتوا احساسكم ايه تجاه الشخص ده؟ Tell me about Aquarius feelings towards this person. Last shuffle. اوكي، انا عندي احساس ان دي ممكن تكون علاقة جديدة بالنسبة للبعض منكم على فكرة، حاجة ريسنت يعني، مش حاجة بقالها فترة. احتمال يكون الشخص ده مش عايز لونج تيرم او مش عايز علاقة طويلة الاجل. ده ممكن يكون حد بينبسط معاكم بس مش عايز التزامات. جايز انتوا تكونوا متوقعين منه ان هو يلتزم، بس في احساس ان هو جايز يكون مش قادر يلتزم تجاهكم. آه الموضوع ده جايز يكون محيركم شوية، لان انتوا جايز تكون عندكم مشاعر تجاه الشخص ده، بس احساس الاون والاوف اللي موجود ما بينكم في العلاقة دي ممكن يكون مربك شوية بالنسبة لكم. عندكم احساس ان الفرص بتقل في ظل العلاقة اللي من النوع ده. آه... مم. فده السيناريو الاولاني اللي انا شايفه. السيناريو الاولاني اللي انا شايفه زي ما قلت لكم انه الشخص ده جايز يكون هو مش عايز لونج تيرم، وانتوا نتيجة للان اند اوف اللي موجود ما بينكم في العلاقة او التردد والتذبذب، في احساس ان انتوا مش قادرين تحسوا بالاستقرار قوي معاه في العلاقة دي، ومتوقعين منه ان هو يدي اكتر، بس جايز هو ما يكونش قادر يدي اكتر. ده السيناريو الاولاني. السيناريو التاني بقى في حالة اذا كان في طرف تالت، اوكي، الوضع ممكن يكون معكوس في الحالة دي. اذا كان في طرف تالت فالشخص ده جايز يكون هو اللي عايز لونج تيرم، اوكي، بس انتوا مش قادرين تلتزموا معاه نتيجة لوجود طرف تالت حتى لو علاقة قديمة. اوكي. um, ف take it as it resonates يعني. اوكي. um, انا عايز اشوف في جميع الاحوال الشخص ده هيتصرف ازاي تجاهكم الفترة اللي جاية. Universe, please tell me what's this person's most expected actions towards Aquarius in the near future. Last shuffle. في الحالتين، في الاتنين سيناريوز، انا شايف ان الشخص ده مقبل عليكم الفترة اللي جاية، سواء كان في مشكلة الطرف التالت دي بالنسبة للبعض، او سواء ما كانش في مشكلة طرف تالت والشخص ده ممكن يكون لعبي شوية. في الحالتين اللي انا حاسه ان هو مقبل عليكم وبشدة، بباشن عالية كمان، يعني عنده رغبة شديدة ليكم. آه ف واذا كان في بعض سوء الفهم حصل بينكم الفترة اللي فاتت نتيجة لتصرفاته او تصرفاتكم او تصرفاتكم انتوا الاتنين تجاه بعض، فانا عندي احساس ان الفترة اللي جاية دي ممكن تكون فترة تغيير جذري في التعامل ما بينكم. اوكي. وهو اللي مقبل عليكم، يعني هيحاول ان هو يزيل الغموض اللي كان موجود في الاحداث بينكم الفترة اللي فاتت. اوكي. انا شايف برج الحمل، برج الاسد، برج الحوت، عذراء، سرطان، ثور، جدي، قوس، جوزاء، ميزان، عقرب. انا قلت قوس اوريدي بس هقوله تاني. دي الابراج اللي انا شايفها، ممكن يكون اي برج تاني، بس مينلي دي الابراج اللي انا شايفها في الورق ده.
خلينا نشوف الرسائل المهمة اللي هتجيلكوا الفترة دي من الناس اللي حواليكوا. ممكن يكون فيها رسالة أو اتنين من الشخص ده، بس مش شرط. ممكن تكون الرسائل دي من أي حد تاني في حياتكوا، حد معجب بيكوا، حد عنده مشاعر تجاهكوا. يمكن من خلال الوصف بتاع الموقف ومن خلال الأبراج اللي أنا هقولها تقدروا تعرفوا الشخص ده ممكن يكون مين في حياتكوا. الرسائل دي بتنطبق على العلاقات القائمة أو المنفصلين أو حتى العلاقات الجديدة. Universe, please tell me, amongst 12 houses of the zodiac signs from Aries to Pisces, what are the most important messages coming forward towards Aquarius during this period of time and onward, please? In regards to ongoing relationships, separated from relationships, or even new love, new relationships. Last shuffle. Important messages for Aquarius. الرسالة الأولى جاية لكم من شخص ما في حياتكم، عايز يقول لكم فيها الشخص ده عنده احساس ان انتوا مش واضحين في مشاعركم، فزي ما يكون بيطالبكم ان انتوا توضحوا مشاعركم شوية تجاهه، عشان الامور بينكم تتحرك. هو بيقول لكم ان التوقف اللي حاصل ده نتيجة لان انتوا محتاجين توضحوا لي مشاعركم ناحيتي. فده حد جايز يكون حاسس ان انتوا مترددين شوية في مشاعركم. جايز الاون اند اوف اللي بينكم ممكن يكون مخليكم قافلين شوية تجاه الشخص ده. الرسالة دي جاية لكم من برج العذراء، من برج الحوت، برج الأسد. السيناريو التاني اللي أنا شايفه إن الشخص ده جايز يكون بيبتعد عنكم في الوقت الحالي، لأن حاسس إن انتوا جايز تكونوا قافلين ناحيته عشان في حد تاني في حياتكم. أوكي، يعني جايز تكونوا بتسكوا عليه عشان داخلين في علاقة تانية، أو في قدامكم حد تاني متقدم لكم، أو يعني عايز يتقارب معاكم. فهو جايز يكون حاسس ان انتوا مش واضحين قوي معاه عشان في حد تاني في حياتكم. نفس الابراج، عذراء، حوت، اسد. الرسالة التانية جاية لكم من شخص ما في حياتكم، عايز يقول لكم فيها ان انتوا ما بترتاحوش غير لما بتكشفوا كل الاسرار او بتعرفوا كل حاجة. مش هترتاحوا غير لما تعرفوا كل حاجة. يمكن ده معنى الرسالة. جايز يكون الشخص ده عنده احساس ان انتوا ما بترتاحوش اساسا غير لما تكونوا كاشفين كل اللي حواليكوا كويس، او حتى لو مش بالكلام ممكن يكون بالاستقراء، او ممكن يكون بالاستشفاف، استقراء المستقبل او الاستشفاف. بعد النظر، يعني الرؤية المستقبلية بالنسبة لكم حاجة مهمة اوي عشان تكونوا مرتاحين. فده حد ممكن يكون عنده احساس ان انتوا لازم يكون عندكم رؤية كاملة عشان تكونوا مستريحين. لو في حاجة ناقصة بتبقوا متعصبين ومش طايقين نفسكم. ما بترتاحوش غير لما تطمنوا ان كل حاجة ماشية كويس. مم. حاجة كويسة يعني. anyway، الرسالة دي جاية لكم من برج عذراء، حوت، جوزاء. ممكن كمان الشخص ده يكون بيطالبكم ان انتوا تطمنوا شوية وتخلوا عندكم ثقة وإيمان فيه عشان العلاقة بينكم تتحسن. الرسالة التالتة جاية لكم من شخص ما في حياتكم، عايز يقول لكم فيها ان هو مش عايزكم تنهوا العلاقة، هو عايز العلاقة اللي بينكم تستمر. واعتقد ان الشخص ده ممكن يكون ناوي يصالحكم. يمكن كان في مشاكل ما بينكم، كان في صعوبة شوية بس او بعد الصعوبات، بس الشخص ده ناوي يتقارب معاكم، وزي ما يكون بيقول لكم ما تنهوش العلاقة، يعني اللي هو استنوا شوية هنتصالح. اوكي، المشاكل دي هتنتهي. السيناريو التاني اللي انا شايفه انه الشخص ده جايز يكون شايف انه وجود الاولاد ما بينكم ممكن يكون سبب كافي ان العلاقة بينكم ما تنتهيش.
او ممكن يكون بيصعب إن الموقف شوية على ان انتوا تنهوا العلاقة معاه لانه في بينكوا اطفال. اوكي. في السيناريوهين انا شايف برج العقرب، برج الثور، عقرب وثور. خلينا نشوف الحظ الفترة دي هيجيلكم من انهي برج او من انهي بيت من البيوت الفلكية. Universe, please tell me, amongst 12 houses of the zodiac signs from Aries to Pisces, which is the luckiest house for Aquarius during this period of time and onward, please? بيت ال11. اوكي. بيت ال11 بالنسبة لكم هو برج القوس، وحاليا جوبيتر موجود في البيت الخامس عندكم في الجوزاء. فعندكم تطلعات عاطفية، ممكن تكون علاقة جديدة بالنسبة لبعض، ممكن تكون مغامرات عاطفية جديدة، ممكن تكون تحسين للعلاقات ما بينكم وما بين الشخص اللي بتحبوه. ممكن تكون عندكم تطلعات حتى بالنسبة للبعض ان انتوا يكون عندكم حمل او تجيبوا اطفال في خلال الوقت ده. امم يا بيت ال11 opposite البيت الخامس just by chance، يعني هما الاتنين قصاد بعض. اوكي. ف البيت ال11 opposite الرولر بتاعه. جايز تحسوا ان انتوا رغباتكم في خلال الوقت ده هي عكس رغبات الشريك، او جايز تكون تطلعاتكم عكس تطلعات الشخص اللي انتوا بتحبوه. بغض النظر ان انتوا عندكم تطلعات متعلقة بالشراكة وبالمشاعر وبالرومانس الى اخره، بس محتاجين توجدوا البالانس شوية ما بين رغباتكم انتوا الشخصية وما بين رغبات الطرف التاني. اوكي، عشان يحصل هارموني في الموضوع. بس عموما انا شايف ان في تطلعات عندكم متعلقه بشراكاتكم العاطفيه والرومانسيه في خلال الوقت ده، وده في حد ذاته ممكن يوجد لكم او يفتح لكم الابواب لعلاقات جديده، علاقه جديده، حب جديد، قرايه فاتحه، خطوبه، زواج، ايا كان. اوكي. الانرجي بتصب عندكم من البيت ال11 للبيت الخامس، فبالتالي هيكون تاثيرها في البيت الخامس عندكم في الحته دي بالتحديد. هتحسوا ان الرومانسيه عندكم ممكن تكون اكتر شويه، عندكم رغبه للرومانس في خلال الوقت ده، حابين الرومانسيه. فكره الرومانسيه في حد ذاتها بالنسبه لكم دلوقتي ممكن تكون فكره مطروحه قوي. اوكي. اذا ما كنتوش بتدخلوا في علاقات في خلال الفتره اللي فاتت، في خلال الفتره دي هتلاقوا عندكم بدل العلاقه 2 و3 و4 و5، لان جوبيتر في البيت الخامس هيفتح لكم الابواب لعلاقات جديده في حياتكم من مصادر متعدده. اوكي. وميركوري حاليا كمان في البيت السابع، فهي دي علاقة مفيش شك. اوكي. ريليشن شيبس يعني. لان وجود ميركوري او عطارد في البيت السابع في برج الاسد، وهو الحاكم الفعلي بتاع البيت الخامس ده، بالنسبة للبعض ممكن تكون علاقة جديدة او حتى حلول لخلافات لعلاقات اوريدي كانت موجودة. بس فور شور انا شايف ان دي ممكن تكون فترة كويسة قوي، لان انتوا لو بتسعوا لوجود علاقات في حياتكم فانا شايف ان دي فرصة كويسة ان انتوا تحققوا ده. آه البيت ال11 كمان بيت الاصدقاء، فدي فترة ممكن تلاقوا نفسكم بتقابلوا فيها اصدقائكم بشكل اقوى شوية، او هم عايزين يشوفوكوا، او في مناسبات ممكن تلاقوا نفسكم بتجتمعوا مع اصدقائكم في خلال الوقت ده اكتر من الاوقات اللي فاتت. البيت ال11 كمان بيت محظوظ قوي، بيت لاك، يعني بيت الحظ نفسه هو البيت ال11 في الفيديك استرولوجي اللي هي علم الفلك الشرقي. فانا شايف حظ لطيف قوي جاي لكم في السيكتور العاطفي بتاعكم في خلال الفتره دي. عايز اعرف رأي التارو ايه الحظ عندكم في البيت ال11. Why the 11th house is the luckiest house for Aquarius during this period of time and onward, please? Last shuffle. والقراءة اللي احنا عملناها النهاردة بتأكد، يعني يمكن القراءة كلها ماشية أحداث عمالة تخبط في بعض، بس النهاية بتاعتها it was a happy ending، يعني اللي هو حتى النهاية أنا قلت لكم الشخص ده هيبادر ناحيتكم الفترة اللي جاية، وهيحاول يزيل الغموض بتاع العلاقة بينكم، وفي باشن وفي رغبة وفي رومانس، في حب، في sexuality عالية كمان. Why the 11th house is the luckiest for Aquarius?
لسه بتكلم عن الحب والسكشواليتي، يعني مفيش تعبير اصدق من كده بتهيألي. اوكي، انا شايف انه definitely ده ممكن يكون صلح ما بينكم وما بين شخص ما في حياتكم، اوكي، او رجوع لعلاقة قديمة، او رجوع لحلول، ايجاد حلول لخلافات. اوكي. بالنسبة للبعض ممكن تكون علاقة جديدة خالص. اوكي. ممكن تكون فرص للسليبريشن كمان، يعني دي ممكن تكون هتلاقوا نفسكم معزومين في مكان ما، ممكن يكون في اصدقاء، عيد ميلاد، حفلة، I don't know whatever it is، مناسبة ما انتوا معزومين فيها، واحتمال تقابلوا حد في المناسبة دي، someone who would sweep you off your feet، حد كده هتحسوا ان هو فجأة حصل بينكوا كليكس كده، فاهمين؟ اللي هو لقيتوا نفسكوا تعلقتوا بشخص ما، اللي هو الحب من اول نظرة. الورق ده ممكن ينطبق عليه المعنى ده. حد هتقابلوه في مناسبة ما، عيد ميلاد، حفلة، زواج، I don't know whatever، ايا كانت المناسبة، في فرصة ان انتوا من خلال الاصدقاء، المناسبة دي غالبا هتكون، ففي فرصة ان انتوا تلاقوا في بينكم مشاعر بتظهر ما بين شخص ما، حد جايز يكون متعلق بيكم، ممكن يتقدم لكم. بالنسبة للبعض الآخر زي ما قلت لكم، ده ممكن يكون حلول لخلافات ما بينكم وما بين الشريك، تقارب أكتر، رومانسية أكتر، مشاعر أكتر. فأنا شايف إنها انرجي حلوة قوي. بتمنى لكم التوفيق، بشكركم على المشاهدة والمتابعة والتعليقات اللي بتكتبوها في الكومنت سيكشن. إذا حابين قراءة خاصة، الإيميل بتاعي في الديسكريبشن بوكس. إذا أول مرة تشوف القراءة، لو عجبتك بليز لايك شير اند سبسكرايب عشان نوصل الشانل لأكبر عدد ممكن من الناس. في لينك في الديسكريبشن بوكس توصلكم البلاي ليست بتاعت الشانل. إذا حابين في أكتر من 3000 فيديو more than welcome تتفرجوا عليهم، it's all free. خدوا فكرة عن الناس اللي بتحبوهم، الانرجي بتاعتهم عاملة ازاي، عشان تعرفوا تتعاملوا معاهم في المستقبل. مرة تانية بشكركم على المشاهدة والمتابعة والتعليقات. أنا زي ما تعرف channel. I love you all and I'll see you when I see you. Ciao.